You know just what you do to me. Play my نمشيو نوصلوا الحاجة والحاج ان شاء الله باذن الله المطار باش يأديو المناسك ديالهم ان شاء الله بخير وعلى خير. خليكم معايا. وهنايا خويتي ولا خوتي انا طالبه غير غيتا باش دير ليا الضبابه د الفلاش، تخدم الفلاش ساعة تليفونها déchargé. وهنايا خوتي دابا حنايا وصلنا لل péage، هيا غيتا معايا وبنتي معايا، الله يوصلهم ان شاء الله. بابا ماما وبابا الله يوصلهم ان شاء الله البيت الله الحرام باذن الله، يديو المناسك ديالهم ويجيبوهم يديوهم ويجيبوهم ان شاء الله على خير يا رب العالمين. بنتي ها هي ناعسه الحمد لله، انت ما جبتش الكوسه ديال هادشي باقي فيه الثمنه ديال الطريق. كي جيت طحت البارح هكا وما خلاتنيش، عرفتي شنو ولا كتقرص فيا ما حسيتش بها. الو سنة كتشوفي عليكم السلام، يعني لاباس غول لاكاجا وحدايا معنا عمر. المهم خليكم معايا البنات. شوفوا انا نوريكم خوتي، شوفوا درجه الحرارة عندكم ولموت ديال الزمت. اذا كان اذا زعما حققها لي، واللي كيتمنى شي حاجة من عند سيدي ربي الله يحققها له. يا سيدي ربي تيسر اللي تمنى يا ربي، هاد المقام يمشي ليه، الله ييسر له الامور يا ربي. الحبيب تفرج على كل من ضاقت عليه، وتشافي كل مريض، وترزق الصحة كل إنسان يتمنى عند سيدي ربي يا ربي الحبيب. المهم حنا في ال péage، خليكم معانا، مبقاش ليهم الوقت بزاف. شحال الساعة غيتا؟ دابا العشرة وثلث. Chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. Chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. ايوا بابا شي كلمة، شو كلمة؟ الله يسر لكم الامور ويعطيكم ما تمنيتم ان شاء الله، والدعاء راه غادي يكون لكم ان شاء الله في المقام النبي ديال النبي ان شاء الله. ان شاء الله غادي ندعيو لكم شي دعوات ان شاء الله ديال الخير وديال التيسير وديال فتح الابواب ان شاء الله ليه وجميع المسلمين وكل حتى متتبعين ديال الفيديو غنديروا في اليوتيوب. هذا الكلام اللي قلتي كلشي غادي يكون في اليوتيوب ان شاء الله، حيت الدعوات غيكونوا ليه جميع المسلمين. انتم وجميع المسلمين، انتم الاولين يعني، انتم الاقربين لكافة المسلمين والجدودنا واللي ماتوا واللي يحياوا ان شاء الله. ان شاء الله. اللهم يلا ماما الله يوصلكم ان شاء الله على خير. الله نوصلوا على خير ونخليكم على خير ان شاء الله وجميع طول عمركم وتأديو المناسك ديالكم على خير، والله يسهل على كل واحد ما كيتمنى في خاطرو. امين. امين اخوتي العزاز. المهم حنا دابا في l'aéroport كيف كتشوفوا، هادشي مستوكي عامر، ها هو كيبان لكم l'aéroport محمد الخامس. ايوا ها هما غادي كيهزوا ال bagage ديالهم. السلام اخوتي الزوينين المتابعين ديالي الفنين. سمحوا لي بزاف، عرفتي صوتي مخنوق والله العظيم، حشمت منكم والله، ولكن قدر الله وشاء فعل. نيوفي مخنوقين. كي وصلت، كي جيت من اللي وصلت لاسطنبول، جاية انا خليت الحرارة مورايا وجيت ولقيت البرد قدامي. ما كنتش كتصورت على ديك الدرجة البرد. انا عارفه البرد في اسطنبول ولكن ماشي حتى لديك الدرجة الصراحة. عرفتي الشتا باقا كتصب عندهم، باقي كيتكبطوا والله العظيم. صافي عرفتي حلقي نيوفي مسدودين، الله يجزيكم يا ربي الحبيب. وعاد جيت للمغرب لقيت نهار الجمعة، يعني انا دابا راه كنهضر لكم هادشي، حنا الليل الجمعة دابا راه قول دخل يلاه دابا شوية عاد جينا من المطار مع فاش خلينا ماما وبابا، يلا دابا شوية يعني دخل دابا السبت. ما علينا، تخلقت مع ذلك صابره وبغيت نكمل لكم الفيديو. كنبغي نشارك معكم اي حاجة ديالي، اي حاجة دوزتها. راكم وحدين من عائلتي الصراحة، ولينا عائلة وحده دابا. ايوا خوتي، الجو في المغرب غزال وكل شيء. المهم مشينا وصلنا والدينا، العمارة ديال الدار هي والديا، ماما وبابا صراحة لا يخطاو علينا، والله يطول بعمرهم ويحفظهم لينا، ودعوا معايا يا ربي تشافى ماما. وان شاء الله راه سمعتوا بابا دعات معاكم، سمعتوا بابا حتى هو، والله يديهم في الجا ويجيبهم في الجا ويتقبل منهم ويجعلهم من المؤمنين الصالحين العزاز عند الله وجميع المسلمين كاملين. الله يوفق ويحقق لكل من تمنى شي حاجة، الله يحققها له، والله يجعلنا من المؤمنين الصالحين يا ربي يا ربي الحبيب. المهم انا راه كيف وصلت الخميس بالليل الصراحة وصلت مهدوده، عرفتي داك ديال خلاه مهدود ومشى يعزي في محمود، هي ديالي انا. وصلت مهدوده نهار الخميس. الطيارة كانت، انا راه خارجه من نهار 3 في العشية، من نهار 3 في العشية وانا خارجه من الهي يعني بالليل، وصبح عليا الصباح ديال الاربعاء، صبحت علينا في الطريق، وحنا باقي كاع ما وصلنا، باقي ما وصلناش لاسطنبول، باقي كاع ما درت l'escale. وصلنا لاسطنبول، درنا l'escale، تقدي داكشي اللي خصني وداكشي كيف قلت لكم في الفيديو كيف شفتوا معايا. وكان الود البرد صمكني مزيان وهدي مزيان. صافي اخوتي، وقولوا وصلت هنايا نهار الخميس بالليل. كي وصلت والله العلي العظيم اش اقول لكم، راه مهدوده، وصلت الشرويطه كنموت بالنعاس والعيا وتماره الصراحة، حيت يلاه مشيت وجاتني الرجعة على غفلة، يعني كملت رمضان تماك، جيت لهنايا راك شفتو رمضان تماك كي داز، جيت لهنايا باقي يلاه كي مشيت هنا كي رجعت. اش نقول لكم، الحمد لله الحمد لله على كل حال. المهم هادشي كنضربكم سخفت حيت مبقاش عندي الاكسجين باش نتنفس من نيوفي، ما قدرتش. الحمد لله كي وصلت عاولت داكشي اللي خاصني نعاون ماما وبابا، درتو داكشي اللي خاصني يدار راني درتو الحمد لله. والله يجعلهم دائما تاج فوق راسنا يا ربي الحبيب، ويجعل الجنة من نصيب والديا يا صدي يا ربي يا ربي الحبيب، وجميع الوالدين الله يخليهم ليك، اللي عنده الله يخليهم ليه ويطول بعمرهم، واللي ماتوا الله يرحمهم ليه، والديه مساكن توفاو الله يرحمهم ويجعل مثواهم الجنة يا ربي الحبيب. ما نطولش عليكم اخوتي العزاز، خليت لكم الراحة وتصبحوا على خير.